بيبدأ الفيلم بتاعنا بواحد اسمه ويل، وبيكون في المستشفى وبيسأل الممرضة عن داون مراته، بس الممرضة بتهديه وبتقوله ان في واحدة شرطية عايزة تحقق معاه الاول. وبتدخل الشرطية واول ما بيشوفها بيسألها عن مراته. في الوقت ده بنروح فلاش باك لويل وهو مع داون مراته بيكونوا في العربية وبيتغزلوا في بعض، وبعدين بيوصلوا للشركة علشان ويل عنده مقابلة فيها. وفي المقابلة بنعرف ان هم بيعانوا من أزمة مادية وعليهم ديون كتير للبنك. وفي نفس الوقت اللي ويل بيعمل المقابلة فيه بتيجي رسالة لداون من البنك بيكون بيبلغها بان هم لازم يدفعوا ديونهم. وساعتها داون بتتصرف وبتكلم باباها وبتطلب منه يساعدها وبتفضل تقنعه بس هو بيرفض. بنرجع بعد كده لويل وبيكون صاحب الشركة بيقول له ان هو هيحاول يشوف وظيفة ليه. بيخلص ويل المقابلة وبينزل لداون وبيقول لها ان هو اتقبل وهي كانت مبسوطة. بعد كده بياخدها وبيمشوا علشان يرجعوا لبيتهم، بس فجأة وهما ماشيين بيظهر قدامهم ولد وبنته بيكونوا واقفين في التلج وعايزين حد يوصلهم. وفي الوقت ده بيقرر ويل ان هو يساعدهم وبياخدهم معاه. لما بيركبوا العربية بتسألهم داون عن هويتهم. بيرد الولد وبيقول لها ان هو اسمه كورماك والبنت اللي معاه دي اخته شيرل، وان هم خارجين من السجن وعايزين يروحوا اي مكان. داون بتكون مستغربة منهم ومش مرتاحة بس بيكملوا طريقهم عادي وبيقفوا عند بنزينة علشان ويل يحط بنزين. بس في الوقت ده بتجيله رسالة من صاحب الشركة بيقول له ان هو مش قادر يلاقي له وظيفة. بعد كده بيدخل ويل علشان يحاسب، بس كورماك بيديله البطاقة بتاعته بيقول له ان ده مقابل مساعدته ليهم. في الوقت ده بتيجي داون وبتقول لويل ان هي مش مطمنة للناس دي ومش عايزاهم يكملوا الطريق معاهم. بس ويل بيقول لها مش هينفع لان هم هيساعدوهم يوصلوا وكورماك ساعدهم بالفلوس، فبتضطر ان هي توافق. وبيروحوا كلهم يركبوا العربية وبيكملوا طريقهم وبيفضلوا ماشيين لحد ما الدنيا بتضلم والليل بيدخل عليهم. بس فجأة وهم ماشيين الدنيا ضلمة بيظهر قدامهم شخص عجوز وبيكون ويل خلاص هيخبطه بس بيلحق نفسه بسرعة وبيوقف العربية وبينزل يطمن عليه. بس الراجل العجوز بيكون تعبان جدا ودرجة حرارته عالية، فبياخدوا ويل وبيركبوا العربية عشان يوديه المستشفى. وبيفضلوا ماشيين وبيدوروا على مستشفى، بس فجأة الراجل بيسكت خالص وبيكونوا مفكرين ان هو نايم، لكن الصدمة بيطلع ان هو مات. في الوقت ده كورماك بياخد فلوس الراجل وويل بيشوفه وهو بياخدهم وبيقول له ان دي المفروض فلوس قرايب الراجل ده، بس كورماك بيقول له ان هم محتاجين الفلوس دي اكتر. فبيتعصب ويل بس داون بتتدخل وبتقول له خليهم ياخدوا الفلوس. فبيسيبهم وبيقعد يدور مع الراجل على اي حاجة توصله لاهله، بس مش بيلاقي معاه غير ورقة مكتوب فيها عنوان. فبياخدها معاه وبيقرر ان هو يبلغ الشرطة. وفعلا الشرطة بتيجي وويل بيبدأ يحكي لهم اللي حصل وبيقول له ان ملقاش مع الراجل ده اي حاجة تعرفهم هويته. بعد ما بيحكي لهم كل اللي حصل بتبدأ الشرطة تشك فيهم هم الاربعة وبتاخد بياناتهم وبيمشوا. بعد كده بيروحوا هم الاربعة يقعدوا في كافيه وبيشوفوا الحاجات اللي لقوها مع الراجل العجوز. وبتروح شيرل اللي هي اخت كورماك وبتسرق جهاز معرفة الGPS وبتحدد المكان اللي كان مع الراجل في الورقة. وبيطلع ان في عصابة قامت بعملية سرقة 4 مليون عملة ذهبية، والشرطة عرفت تقبض على العصابة بس ما قدروش يوصلوا للعملات الذهبية. وبنعرف ان العنوان اللي مع الراجل ده هو العنوان اللي العصابة كانت مخبية في العملات دي. في الوقت ده بتقول شيرل ان العملات دي اكيد لسه في نفس المكان طالما لسه محدش وصل لها، ودي ممكن تكون فرصة كبيرة قوي ليهم ان هم يوصلوا للعملات الذهبية دي. بس ويل بيعترض وبيقول ان هو مش حرامي، فبتتجاهل شيرل كلامه وبتبدأ تحدد المكان علشان تروح هي وكورماك ويدوروا على الذهب. ساعتها داون بتقول لويل ان دي ممكن تكون فرصة كويسة ليهم علشان يسدوا ديونهم ويعيشوا مرتاحين. بيقعد ويل يفكر بس في الاخر بيلاقي ان مفيش اي حل تاني قدامه، فبيضطر ان هو يوافق. بعد كده بيروحوا فندق علشان يناموا وبيتفقوا ان هم يروحوا المكان ده اول ما النهار يطلع. وبيكون ويل متضايق جدا وشاف ان هو اللي بيعمله ده غلط كبير وبيفضل يفكر. اخر ما زهق قام ولبس هدومه وطلع ركب العربية وبص على الورقة اللي فيها العنوان اللي كانت مع الراجل اللي مات، وواضح انه كان بيفكر يعمل حاجة. لكن فجأة لقى كورماك بيخبط على الشباك وبيسأله بيعمل ايه، فتوتر ويل وقال له انه بيسخن البطارية بتاعة العربية علشان بتتجمد ومش بتشتغل. فقال له كورماك انه مش عارف ينام وهيروح يتمشى شوية ومشي. وويل كان شكله متشائم. بعدين رجع الأوضة تاني يوم الصبح بيطلع ويل وداون قدام الفندق وبيبدأوا يجهزوا المعدات ويحطوها في العربية. بعدين راحت داون لأوضة شيرل وكورماك علشان تناديهم، لكن مش بتلاقيهم في الأوضة وبدأت تقلق هي وويل. فقال ويل ان شيرل معاها جهاز التتبع اللي هنروح بيه، وده معناه ان هم ممكن يكونوا ضحكوا عليهم. ولكن فجأة لقوهم واقفين بعيد بيحاولوا يوقفوا عربية علشان تساعدهم، لكن محدش بيهتم. وقال كورماك انه بيحاول يشتري اي معدات من اي عربية، لكن واضح ان محدش بيتعاون مع غيره. وبعدين رجعوا وركبوا عربية ويل علشان يبدأوا رحلتهم، وكانت داون وشيرل بيشوفوا
يشوفوا جهاز التتبع وبيقولوا لويل يمشي ازاي، لحد ما وصلوا لمكان ما ينفعش يدخلوا فيه بالعربيه وهيضطروا يمشوا الطريق ده كله على رجلهم علشان يوصلوا للكنز. فنزلوا من العربيه وبداوا ياخدوا كل المعدات، وشيرلي شافت حاجات في العربيه وويل تنفع معاهم فاخدتها زي ادوات تصليح العربيه علشان يحفروا بيها. بعدين شاف كورماك مسدس المساعده فاخده علشان لو احتاجوه بعدين، وبداوا يدخلوا في اعماق الغابه وكانوا مبسوطين ان الجو كويس شويه وان هم حرانين علشان يمشوا بسرعه. ولكن شيرلي قعدت تتعصب علشان مش عارفه تمشي في التلج ورجلها كل شويه تغرس، فكورماك طلع سكينه علشان يساعدها وويل اتفاجئ ان معاه سكينه. المهم قطعوا كلهم اغصان الشجر وربطوها في رجليهم علشان تساعدهم على المشي. بعدين كملوا طريقهم لحد ما وصلوا لطريق قريب من العملات الذهبيه، لكن التلج كان كتير وصعب يدخلوا هناك. فاقترح ويل ان هم يروحوا من مكان تاني هيكون التلج اخف، لكن شيرلي ما كانتش مقتنعه وهو قال لها مفيش حل تاني غير كده وان هم مش هيعرفوا يمشوا بالجزم من هنا. ومن الاخر وافقت وقرروا يروحوا من طريق تاني. بعد ما كملوا شويه بدا الجو يبقى ساقع اكتر، وشيرلي فضلت تلوم على ويل لانه خلاهم يمشوا من هنا وبقى صعب ان هم يكملوا باغصان الشجر في رجليهم. وشيرلي راحت كسر الغصن بتاعها وكملت طريقها، فطلع كورماك السكينه علشان يقطع الغصن اللي في رجله. لما اخد ويل السكينه وقطع الغصن اللي على رجله بالغلط قطع جزء من الجزمه بتاعته، لكن ما اهتمش قوي. بعد كده كملوا لحد ما وصلوا لمنحدر عالي جدا، ولما طلعت شيرلي بجهاز التتبع حاولت داون تاخده منها لكن زقتها شيرلي وكانت هتقع من فوق المنحدر، لكن كلهم مسكوها وطلعوها بسرعه وهي كانت مرعوبه، لكن اتضح انها بتخاف من المرتفعات. وفضلت هي وشيرلي يتخانقوا علشان كانت هتموتها، ولان شيرلي ما قالتش ان هيكون في منحدر زي ده وهي معاها جهاز التتبع، وقعدت شيرلي تبرر انها ما كانتش تعرف وكانت مفكره ان ده هيبقى نهر ولا حاجه وان هي مشيت وراهم بالسهم وخلاص. حاول ويل يهدي الموضوع، وشيرلي فضلت تقول لاخوها كورماك انها لازم تخلص من الناس دي لانها مش بتثق فيهم. وبعدين قعدوا يشوفوا جهاز التتبع بيوصل لفين، وكان في اتجاهين. فقال كورماك احنا لازم نختار اتجاه واحد من دول لان في كلا الحالتين الاتجاهات مالهمش نهايه. فويل اقترح ان هم ينزلوا المنحدر ده، لكن داون اتعصبت لانها مستحيل تنزل من الارتفاع ده، فطلب ويل من شيرلي تديله جهاز التتبع علشان يشوف لو يقدر ينزل لوحده ويرجع لهم تاني، لكن هي شالته في جيبها ورفضت تطلعه. في الاخر قرروا يمشوا من طريق تاني ويشوفوا لو هيوصلوا لحاجه. بعد ساعتين كانوا في نفس الحال وبيلفوا في نفس الدايره وبداوا يتعبوا، فعرض ويل ان هم يرجعوا ولكن كلهم رفضوا وكملوا الطريق. وفجاه شافت داون من بعيد بيت صغير فراحوا كلهم عليه بسرعه وكسروا القفل، ولما لقوا مفيش حد ودخلوا يتدفوا ولقوا كل حاجه هناك. وويل لقى خشب ومدفأة فمسك الخشب وولع فيه علشان يتدفوا. وكورماك حط لصاحب البيت فلوس علشان لما يجي يعرف ان كان في حد هنا وان هم دفعوا تمن اللي خدوه. وبدأ ويل يدور على اي حاجه تساعده ولقى قفازات وملابس تدفيهم. وهم قاعدين بيتكلموا فجاه سمعوا صوت حد جاي على البيت، فحذرهم ويل ان هم يقولوا لصاحب البيت ان هم تاهوا ومش لاقيين مكان يقعدوا فيه. ولما دخل صاحب البيت كان شكله غير مريح، فاعتذر له ويل وقال انه هو اللي كسر القفل وان هم تاهوا. فقال لهم الراجل بطريقه وحشه انتم مفكرين حاجتي بقت حاجتكم؟ فقال له كورماك احنا سيبنا فلوس مقابل اللي عملناه. والراجل حس ان نواياهم طيبه لكن برضه كان مش مرتاح. بعدين بص لويل بطريقه مش مريحه وقال له يروح يقف قدام المدفأة بدل ما النار اللي ولعها دي تروح على الفاضي. ولما قرب ويل وحاول يتفاهم معاه ضربه بظهر البندقيه اللي معاه. فقالت له داون ان هما بيدوروا على كنز وانه يقدر يجي معاهم وياخد نصيب ليه. كمل بعدها كورماك وهو يحاول يهدي الراجل ده علشان طلع السكينه من جيب الجاكيت بتاعه وقال له انه هيديله مبلغ كبير لو لقوا الكنز ده. والراجل وافق على كلامهم. فتعصبت شيرلي ودخلت الحمام علشان ما كانتش عايزه الراجل يعرف. بعد شويه لما طلعت كلهم مشوا من البيت، وويل شاف من حبال على الباب وهو طالع فخدهم علشان هيساعدوه. وشيرلي كانت متعصبه من اللي عمله اخوها كورماك وداون، لكن ويل تجاهلهم وراح عند المنحدر علشان يربط الحبل اللي هينزلوا بيه. فراحت داون وراه وعرضت عليه ان هم يرجعوا لحياتهم مع وظيفته ووظيفتها يقدروا يعيشوا ويرجعوا حياتهم، لكن هو صدمها لما قال لها مفيش وظيفه وانه ما اتقبلش. اتعصبت داون فقال لها دي الحقيقه ولازم تتقبلها. فزعقت له وقالت له ان مش بتهتم بحد غير نفسك وسابته وراحت تقف بعيد. بعد كده ويل فهمهم كلهم هيعملوا ايه قبل ما ينزلوا. بعدين ربط داون ونزلت وهي مرعوبه، ولما نزلت قعدت بتترعش شويه وويل فضل ينادى عليها علشان قلقان، ولكن بعد كده فكت الحبل وسحبه ويل. بعدين نزل كورماك وراها، بعدين شيرلي، وفي الاخر هو نزل وكانوا كلهم تعبانين جدا وبدا البرد ياكل جسمهم. وفجاه وهم ماشيين شيرلي اغمى عليها، فراح اخوها كورماك علشان يساعدها ونادى على ويل، فراح هو كمان يساعده. بداوا يعملوا كوخ من التلج علشان يتدفوا فيه، ولكن فجاه بيبص حواليه ما لقاش داون، فراح بسرعه علشان يدور عليها. وكان الليل دخل عليهم. بعد كده لقاها وهي كمان كانت تعبانه، فرجع بيها وعملوا كوخين علشان يباتوا
فيهم لحد الصبح. وتاني يوم لما قام ويل كان متضايق لان جزمته اللي قطعها بالسكينه دخل جواها تلج ورجله كانت متجمده لدرجه انه ما كانش عارف يمشي، وقال انه مش قادر يكمل ومش عايز يكمل، وقال انه هيرجع لكن كلهم رفضوا وحاولوا يقنعوه انه مش فاضل كتير. لكن هو كان متعصب وقال لداون انه لو فضل معاهم على الحال ده صوابعه هتتجمد، ومش صوابعه بس ده ممكن نص رجله كلها. وحاول يقنعهم ان الجو في الطريق اللي جاي هيكون برد اكتر من اللي فات وان هم لازم يرجعوا. فقال له كورماك احنا مجرد 4 اتقابلنا على الطريق وبدأنا رحلة مع بعض ولازم نفضل سوا لحد ما نكمل الطريق. في وسط كل ده كانت شيرلي كملت الطريق لوحدها واخوها راح وراها. فويل قرر انه يرجع لكن داون رفضت وقالت ان هم كده هياخدوا كل الذهب لوحدهم. فهو قال لها لو رحنا وما لقناش ذهب وقتها هيكون فقدت رجلي وحياتي كلها وانه هيقدر يحل كل ده. لكن هي اتعصبت وقالت له انا بسمع الكلمة دي من زمان ومفيش حاجة بتتغير، وان هو ما حاولش يخرجها من ولا مأزق، وابوها واختها اللي كانوا بيقفوا جنبها وانها مش هترجع من غير الذهب. في الاخر سابته وكملت الطريق لوحدها. فهو كمان اتعصب وحاول يرجعها لكن من غير فايدة. فقرر هو كمان انه يرجع لوحده. وكانت داون وصلت لشيرلي وكورماك. بعدين فضلوا ماشيين لحد ما وصلوا لمنطقة كانت تلج فيها شديد جدا. اترددت شيرلي شوية لكن فضلت مكملة وكورماك وداون كملوا وراها. في الوقت ده كان ويل رجع للمنحدر تاني وخلاص جاب اخره ومش عارف هيطلع تاني ازاي. فخلع شريط الجزمة بتاعته والحزام بتاع بنطلونه وربطه على الحبل علشان يقدر يطلع. نرجع بقى عند شيرلي. كانت وصلت لمكان وجهاز التتبع فضل يرن، ده معناه ان الكنز في المنطقة دي. فبدأوا يدوروا كلهم بطريقة مجنونة علشان يوصلوا للكنز. وطلعت شيرلي المعدات العربية اللي اخدتها من عربية ويل وبدأت تحفر بيها. وبعد فترة كانوا تعبوا وكانوا هيتجمدوا من الحفر، لكن فجأة حست داون تحت ايدها بحاجة غريبة وقالت ان الكنز هنا. بدأوا يحفروا اكتر واتضح ان ده عبارة عن صندوق. فقعدوا يحفروا حواليه لحد ما مسكوا كورماك وقعد يشد بقوة لانه تقيل جدا. فداون وشيرلي راحوا يساعدوه لحد ما طلعوه. ولما فتحوا كان مليان عملات ذهبية وهم كانوا فرحانين جدا وبدأوا يحطوا العملات دي في جيوبهم والقفازات بتاعتهم وهم مبسوطين. في الوقت ده كان ويل طلع فوق المنحدر ورجع من نفس الطريق تاني لحد ما وصل لبيت الراجل اللي كانوا فيه. ودخل وهو ماسك فاس في ايده علشان لو اتهجم عليه. لكن الغريب ان البيت كان هادي. فبدأ ويل يدور في البيت لحد ما دخل الحمام ولقى الراجل ميت بسبب سم كان محطوط في علبة الخمرة بتاعته. واتضح ان شيرلي هي اللي عملت كده. وقتها حس ان داون في خطر مع الناس دي. فقرر انه يهز نفسه علشان يروح هناك تاني. واخد لبس تقيل جدا ومعدات تساعده وبص على الخريطة اللي كانت متعلقة في بيت الراجل علشان يعرف هيرجع لمكان الكنز ازاي. في الوقت ده كانوا الشباب خلصوا جميع العملات الذهبية اللي عايزينها. كورماك رجع الصندوق مكانه وكانت داون واقفة وهي تعبانة وبقت بتتخيل ويل قدامها. فبدأت تمشي لوحدها علشان ترجع له. لكن شيرلي شافتها وراحت علشان توقفها وكانت عايزة تضربها. لكن داون دفعت عن نفسها وزقت شيرلي وضربتها واخدت منها مسدس المساعدة واخدت بعضها ومشيت. بعد كده راح كورماك علشان يساعد اخته. فقالت له انه لازم يخلص على داون علشان هي حاولت تقتلها. بعدين راحت للصندوق تاني علشان تطلعه. كورماك حاول يقنعها يمشوا دلوقتي وهيبقوا يرجعوا بعدين ياخدوا باقي العملات. لكن شيرلي كانت عنيدة وصممت تطلع الصندوق وفعلا طلعته واخوها ساعدها. وفي وسط كل ده كانت داون رجعت نص الطريق والجو بقى متلج اكتر لدرجة انها ما بقتش قادرة تمشي. بعدين كان وصل وراها شيرلي وكورماك وهما معاهم الصندوق لكن بعيد شوية. وفجأة شيرلي وقعت وما قدرتش تكمل واخوها كورماك اتفزع وحاول انه يخليها تفوق معاه وقال لها انه سمع صوت موتوسيكل. لكن هي قالت له انت بتتوهم لان انا حطيت سم للراجل في ازازة الخمرة بتاعته علشان يقدروا ياخدوا الذهب لوحدهم. وطلبت منه انه يروح يقتل داون علشان هي حاولت تقتلها لان مش فاضل غيرها واكيد جوزها مات. فهو قال لها ماشي وفضل يحذرها تفضل صاحية وما تموتش. وراح هو بسرعة ورا داون وطلب منها تساعده وسألها ليه سابتهم كده. لكن فجأة هي طلعت المسدس اللي معاها وطلبت منه ما يقربش. لكن هو فضل يترجاها تساعده وان اخته هتموت. لكن هي سابته ومشت. فرجع كورماك بسرعة لاخته شيرلي لكن الصدمة انه لقاها ميتة. وحاول يفوقها كتير وفضل يدفيها لكن من غير فايدة. وقتها اتعصب جدا. بعدين اخد الجاكيت بتاع اخته علشان ينفي نفسه بيه وراح ورا داون عشان ينتقم منها. في الوقت ده كان وصل ويل فوق المنحدر وطلع البندقية اللي معاه وكان بيشوف من العين بتاعتها اللي بيحصل. ولما شاف كورماك بيطارد داون بالسكينة كان مرعوب وحاول يضرب عليه نار لكن فشل لحد ما اختفوا الاتنين من قدامه. فقرر
انه ينزل المنحدر تاني، لكن كان صعب لانه رجله كانت متدمره لدرجه انه مش قادر، وفجاه وهو بيحاول تاني وقع من على الحبل واغمى عليه. وفي وسط كل ده كان لسه كورماك بيجري ورا داون ومصمم يخلص عليها علشان ينتقم لاخته، وقال لها ان ويل بيحاول يضرب عليه نار. وقتها هي فرحت وارتاحت ان ويل لسه عايش. بعدين كملت هروب بسرعه، لكن هو وصل لها ومسكها بسرعه وضربها بالسكينه. في نفس الوقت هي مسكت طوبه وضربته على دماغه وقامت عشان تهرب بسرعه، بس كان صعب بسبب اصابتها. وكورماك قام ومسك الجاكيت بتاعها، فهي خلعت الجاكيت وزقته فوقه ووقع في بحيره صغيره ودماغه اتخبطت في طوبه ومات. بعدها هي قامت وكملت طريقها، لكن كانت عامله شبه المجنونه وبدات تقلع هدومها، وبعدين وقعت وما بقتش قادره تكمل. فقررت تطلع المسدس اللي معاها وضربت بيه في السماء كانها بتودع ويل. فطلع المسدس الوان. في الوقت ده كان ويل فاق لكن ما كانش قادر يقوم، وشاف الالوان اللي في السماء فعرف انها داون، وكان بيتخيلها قدامه اغمى عليه تاني. وبعد فتره صحي وكان في ناس شايلاه، وبعدها ما حسش بحاجه لحد ما فاق تاني ولقى نفسه في المستشفى، وكانت الدكتوره واقفه جنبه بتساله اذا كان سمعها ويقدر يتكلم، وعرفته ان هو في مركز صحي. بعدين قالت للبوليس انه قادر يسمعهم ويقدروا يسالوه دلوقتي. فراحت الضابط سالته ايه اللي حصل، لكن هو ما اهتمش بحاجه وفضل يسال فين داون مراته. فقالت له ان هي والناس اللي معاها ماتوا، وواضح ان كان في عنف بينهم، لكن سبب الوفاه ان هم اتجمدوا. وطلبت منه تاني يقول لها اللي حصل. فهو حكى ليها ان هم راحوا علشان يدوروا على الذهب، وسالها اذا كانوا لقوا معاهم ذهب، لكن هي قالت له لا. وبعدين سابته ومشيت وهو قاعد يعيط. ولما طلعت كلمت حد في الموبايل وقالت له واضح ان ويل ما يعرفش ان هم لقوا الذهب، وان جثه كورماك في الطريق علشان يحرقوها بحجه انها جثه مجهوله. وبكده يكون خلص فيلمنا. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اجمد افلام هتشوفوها بعد كده. سلام.